خلال مواجهة المارد الأحمر أمام بيراميدز في اللقاء الذي جمع الفريقين في إطار منافسات بطولة الدوري المصري الممتاز على استاد الدفاع الجوي. وكان بيراميدز قد تفوق على نظيره النادي الأهلي الذي يقوده فنيا السويسري مارسيل كولر بثلاثية نظيفة دون رد، وذلك ضمن مباريات الجولة 28 المؤجلة من بطولة الدوري المصري، ليدخل بعدها حسين الشحات في مشادة بالأيدي مع المغربي محمد الشيبي. وكتب شقير عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: ابتداء من اليوم وبشكل رسمي، حسين الشحات لاعب الأهلي المصري مهدد بالسجن من سنة إلى سنتين طبقا لما تنص عليه المادة 85 من قانون التربية البدنية المصري. وأضاف: هذا الأمر جاء بسبب الشكوى التي تقدم بها اللاعب المغربي محمد الشيبي لدى النائب العام بالديار المصرية، بعدما فوضت إدارة نادي بيراميدز مكتب محاماة مكون من 6 محاميين من أجل الترافع والدفاع عن حق اللاعب المغربي محمد الشيبي. وترددت في الساعات الماضية أنباء تؤكد إلى اتخاذ إدارة النادي الأهلي قرار برحيل اللاعب حسين الشحات عن صفوف القلعة الحمراء خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية، نظير لما بدر منه تجاه نجم بيراميدز محمد الشيبي. وأكد مصدر داخل النادي الأهلي أنه لا يوجد رغبة على الإطلاق فكرة التخلي عن حسين الشحات نجم المارد الأحمر في الميركاتو الصيفي الحالي، خاصة بعد تغليظ عقوبته المالية إلى نصف مليون جنيه وتقديمه الاعتذار عن ما بدر منه. وشدد على أن حسين الشحات يعتبر من العناصر الأساسية التي يعتمد عليها بشكل أساسي وبشدة السويسري مارسيل كولر المدير الفني للمارد الأحمر، كما أنه وقع على عقود تجديده للاستمرار في القلعة الحمراء منذ أيام قليلة. كان معكم محمد حسن من قلب الحدث، وفي النهاية شكرا لكم والسلام عليكم.